السلام عليكم. Je me présente, je m'appelle Mohamed Chamali, j'habite à Tanger, ساكن في طنجة بالحق. يعني عندي ما ريزيدونس en Belgique في برجيكا وخلق في برجيكا. فوالا. غادي نعاود لكم شنو وقع لي يعني في طنجة. كانت عندي واحد التريف الارض في طنجة اللي كنت شريته. شريت تريف الارض في طنجة تا قالوا لي بان الارض ديالك محادية. ما فهمتش. الارض ديالي محاديه، واحد الشركه قال لك اسيدي غادي تدخل لي على الارض ودير لي الارض، ما فهمتش علاش. قالوا لي بان ديك يعني الارض محاديه ومعلقه بواحد الجريده رسميه. انا ديك الجريده الرسميه ما كنفهمش. مشيت لعند الشركه وطلبتهم وهذاك، و سي تري ديفيسيل، ما نكذبوش عليك، سي تري ديفيسيل باش تلاقاهم ويكون عندك معاهم ميعاد. عيد ما نصيف لي زيميل، عيد ما نصيف مثلا عيد ما نعرف في التليفونات، عندي الحجات كاملين هنايا معايا. سي تري ديفيسيل، ما نخبع، جو سوي يعني متلوف. ديك تريف الارض كنت شريته سبحان الله مع لي زيكوني الفليسه ديال ولادي وخليته يعني على الله يوفر ويطلع وهذا باش ايفونتويلمون باذن الله غادي نعمل ان بتي بروجي عندي هنا في طنجه. وكنشوف دابا هذا التعليق ديال الجريده وكلشي يطيحوا لي كلشي في الماء، كنقول سبحان الله، علاش مثلا علقتوا لي داكشي في الجريده، علاش ما جيتوش مثلا تكونفوكوني، يعني استعدوني تقولي لي اجي جلس معنا نشوفوك، ما غادي نقلعوكش كامل من تماك. هما شنو غادي يعملوا لي؟ غادي يقلعوني كامل من العروق من تماك وغادي يحيدوني من تماك. قبل ديك الشيء شنو عملت انا؟ شحال شي ديك تريف الارض كنت عملت التيتر في طنجه، وطنجه قبل ما تعطيك التيتر يعني صعوبه بزاف. الا ناقصه لك شي حرف اولا شي فيرغول اولا شي حاجه كيقول لك اسيدي هاود جيب الكواغيط ديالك معوطين باش نعاودوك باش الامور تمشي لك معوطه. شباط التيتر ديالي ها هو، جي ان تيتر اللي كيحتفظ عليا، اللي يعني يسلم بروتيكسيون كامله. لو تيتر شنو كيعمل؟ مثلا كتجبر ان بروميير بورناج، موراها واحد شهرين كتجبر ان دوزيام بورناج، ومن بعد كتجبر كيشوفوا الكواغيط بان عندك معاوطين في الادارات كيعطيوك التيتر ديالك. ما كيعطيك التيتر المحافظ حتى كيخمم مزيان، يعني كيتسمى هاد الارض هادي ما فيهاش شي صداع ولا فيها شي مشاكل ولا شي حاجه. كنشوف بان دخلوا لي في التيتر وكنقول سبحان الله علاش دخلوا لي في التيتر. بقيت انا لاسك متلوف. انا اب ديال 3 ديال الاطفال، عندي واحد الولد كي هانديكابي افي. كتبت واحد البرا لاله مريم ما برانسيس، نزلتها لا ديريكتومون au palais à Rabat. J'ai écrit énormément de lettres à Sa Majesté. Ils sont ici, je n'ai rien reçu comme réponse. J'ai écrit à la société avec qui j'étais, j'ai eu des problèmes avec elle, il n'y a pas de réponse. ما كاينش الجواب مرة. يعني متلوف، ما نخباش عليكم، متلوف. اي سي تري ديفيسيل، سي تري ديفيسيل. مشيت الارض ديالي بديت كنشوف لها السقف في ديك المصلحه العامه، كنشوف كنقول يا الله، واش كانت شي مدرسه، واش كانت شي سبيطار، واش كانت شي حاجه اللي كيقول لي بان كان شي مصلحه العامه. ما شفت حتى شي حاجه. دابا كنشوف مثلا كتجي لي حرقه وكتجي كنحرق يعني في مخي، كنقول سبحان الله، كنشوف الارض هذه تمشي لي بغرت عيني، وسبحان الله ما عنديش الجهد باش نعمل باش ندبر شي دواء. كنقول يا ربي الا كان سيدنا يشوفني. Je lui envoie ce message directement parce que عندي confiance énormément en lui, énormément en lui. والله العظيم la situation est très difficile. أنا خلق لي le système ici est un peu particulier. وقول يا ربي وقف معنا في هذا الملف هذا. غير كنجري جباتيني، غير كنجري، كنطلع الرباط، كنطلع لكازا، طنجة سي تري ديفيسيل، لا سوسيتي سي تري ديفيسيل. كنقول سبحان الله العظيم، او موا يموغي كونفوكي اون فوا، انا اللي كنعيط، انا اللي كنصيفط. يعني تدخل تجي لي الارض ديالي، جو سوي تيتري، يعني جو سوي تيتري. j'ai un titre, je me pose une question سبحان الله، واش هذا لو تيتر عنده سي فالور ou pas؟ Ça c'est une question que je me pose سبحان الله. انا العسك ما مشيتش الارض سبحان الله باش نمشي للمحاكم. هذا التيتر هذا كيصفي لي الارض ديالي، هذا التيتر هذا كيصفي لي الارض ديالي. ما مشيتش باش نمشي للمحاكم، ما مشيتش مره باش نمشي للمحاكم، ما نويتهاش مره. ما عملت هذا التيتر هذا، بدا صفيت الكواغيط ديالي وصفيت كل الشغل ديالي كامل على حسب اللي قالوا لي في طنجه. وكنطلب منكم يعني تعاونوني وتفكوني، باسكو والله العظيم الامور يعني صعيبه بزاف. الامور هاد الادارات والله ما عارف كيفاش كيخدموا اون انترن، من الامور اللي تري ديفيسيل. انا يعني نكذبش عليك، باب واحد اللي باقى لي هو يعني الله والملك.
سيدنا الله ينصرو ويوسع عليه والله. هو ولا لا مريم توت لا فامي رويالي يشوفوني غير شي واحد منهم باش نوضح لهم، يعطيوني واحد دقيقه في الحياه ديالهم، دقيقه 1 مينوت باش نتكلم فقط وما نظهرش من بعد 1 مينوت وما نتكلم نقول فوالا مون بروبليم، شنو هو المشكل ديالي. انا كنطلب دقيقه باش او موان جو بو اكسبوزي مون بروبليم اي اكسبليكي لا سيتوياسيون كيفاش عندي. وشكرا بزاف، شكرا توت لا فامي رويال. كان زعما جو ليزيم انورميمون، جو ليزيم بور لا في، وربي هو اللي علم بيا. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ما5 تيفي وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد، وزيارة موقعنا www.ma5tv.ma.